السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات فورميني بالدارجة مع شابيتر جديد وهو الشابيتر الثامن اللي كنعتذروا على التأخر اللي كان لأسباب تقنية. وندوزو مع الفصل الثامن. Les insectes qui ont disparu depuis l'installation de la famille grâce aux efforts de la mère envahissent la maison à cause de la chaleur. الوالده تبارك الله ديال لو ناغاتور ديال احمد السفريوي لاله زبيده مش شهيده، فمن نهار دخلت لديك الدار حاربت الحشرات بجميع انواعها حتى ما بقاوش كيدوروا خصوصا الدبان. مي المشكل ان بهذه الحراره هجموا عليهم، وكان لو ناغاتور منزعج من هذه القضيه. Les écoliers n'étudient plus dans le MSIB. Ils déménagent dans un petit sanctuaire abritant la tombe d'un saint. Alignés derrière le frère, ils font leurs prières dans ce lieu. يعني الدراري كيقراو مع لو ناغاتور تحولوا ما بقاوش في المسجد، مشاو لواحد بحال نقولوا الضريح فيه واحد ولي مدفون، فتما ولاو وصلاو مور الرفقي ديالهم اللي هو الاستاذ ديالهم الصلاه تما. La bienveillance inhabituelle du maître et le changement de décor ont un effet bénéfique sur le narrateur. فهاد التغيير ديال الجو وان حتى الفقي ولا ظريف معاهم عجب لو ناغاتور وكان مفيد العطاء ديالو اكثر. Le père est fier de ses progrès, mais l'enfant ne désire pas devenir un savant. عبد السلام اللي هو باين لو ناغاتور تلاقى الفقيه وعاود له على ولده وقال له تبارك الله عليه كي دي بروغري وزعما غيخرج ان سافون، وهذا الشيء فرح به سي عبد السلام. ولكن لو ناغاتور يعني في ديك سون جوناج ما كانش كيشوف راسو سافون دو تو، يعني ما كانش هذيك هي الحلم ديالو. Il apprend studieusement uniquement pour faire plaisir à ses parents. فكان كيقرا جست باش يدير لهم خاطرهم ويكون ديك مثال الطفل الوديع المطيع. Au cours de ses récitations, son imagination est ailleurs. فهو بالعكس كان كيعرض بعض الأحيان كيمشي بالخيال ديالو بعيد ما كيكونش مركز. Un lundi, le père annonce son intention de se convertir dans la fabrication des haïks à la place des djellaba. فباه يعني افو المرات وولدو انه عنده يعني الاهتمام انه يقلب الحايك لانه ولا كيتمشى اكثر من الجلالب باش يزيد امليوري لو كوميرس ديالو. Le déjeuner fini, l'enfant est préoccupé par la comparaison des bijoux aux fleurs, comparaison qui fait rire ses parents. Il plonge dans une réflexion sur les fleurs et les bijoux. فكم بعد ما سلاو الغداء بدا كيهضروا، واعد مراته بانها سي عبد السلام واعد مراته اللي هو باين لو ناغاتور انها يديها يشري لا دي بيجو. فلو ناغاتور نقز وقال لهم لي بيجو سون كوم دي فلور، يعني اون كومباريزون سامبل ايماجينير من العقل لو ناغاتور. ما يبداو كيضحكوا عليه. هادشي قلق لو ناغاتور وقال لك من الاشياء اللي كيكرهها في الناس الكبار هما الاستهزاء ديالهم ديك الافكار البسيطه والاحلام النايف ولا السذاجه ديال الاطفال اللي كيكون بالنسبه لهم شي حاجه كبيره. فقال علاش ما كياخذوهاش كشي حاجه سيريوز، ماشي ديما كيضحكوا يتهكموا عليها. بون بقى كيتخيل يعني العلاقه ما بين لي بيجو ولي فلور في الجماليه ديالهم. Pendant ce temps, sa mère échange des propos avec Fatma البزيويه. بينما الدري كيحلم كانت مو كتهضر مع فاطمه البزيويه وغالبا كتعرضها باش يمشيو مع بعضياتهم. Après la prière de l'Asr, le père amène sa femme Fatma Bzouia et son fils au souk dans le but d'acheter des bijoux à sa femme. Vu que هو كان وعدها مش حال هادي بدي بيجو، يعني يشري لها كما كيقولوا الحلي اللي كتمنى. فهاد النهار نفذ الوعد ديالو وداها هي وجارتها فاطمه البزيويه وولدهم احمد السفريوي، داهم للسوق باش تختار لي بيجو اللي عجبوها. Le père se dispute avec un courtier de bijoux. Ayant perdu les traces du père, le narrateur, sa mère et la voisine rentrent à la maison. فوقع واحد المشكل ان واحد لو كورتيي اولا دلال في السوق بدا كيديهم ويجيبهم وبغى يضحك عليهم بهذا المصطلح. فالبير دو ناراتور تعصب ومشى دابز معاه واضطروا انهم يديوهم بجوج لدار
دار القضيه ولا داوهم، المهم داوهم باش يحلوا المشكل بيناتهم. فهاد الشيء يعني الى ميون ستريس، يعني رون الدعوه بالنسبه لمراته وولده وفاطمه بزويل. عياو ما يتسناو يرجع الاب، ملي ما رجعش يرجعوا للدار كيبكيو. لالا زبيده et son fils pleurent en attendant le retour de سي عبد السلام. فرجعوا للدار وبقات هي ولو ناغاتور ما شعلوش حتى الضوء، بقاو كيبكيو كيتسناو يعني الاب يجي لانهم مخلوعين. À la tombée de la nuit, le père revient apportant les bracelets. فجا وجاب معاه لي براسلي لمراتو وقال لها صافي راه حليت المشكل مع ديك السيد، كان خصو يتربى وهذا وهذا. قال له معليش كتبكي، ودار فيهم زعما ما كاين والو، راه ما وقع والو. La mère, les considérant comme un signe de mauvais augure, les reçoit à contre-cœur. فديك لي براسلي كرهتهم كاع لالا زبيده، كرهتهم وكرهت حسهم، وحست بالذنب ان قتلوا هذيك لي براسلي نادير شؤم، يعني دخلوا علينا بالمشاكل وبالدبازق، انا ما بغيتهمش، يعني قتلوا يسير بيعهم. Cette nuit, le narrateur fait un cauchemar. فبهاد المشاكل وهاد الشيء اللي شاف بواه دابز وشاف الدم وشاف ديك الصداع وهاد البكا اللي دوز، فبدا كيدير لي كوشمار لو ناراتور هاد الليله. Lorsqu'il se réveille le matin, le père le dispense d'aller au مسجد. Il garde le lit toute la journée. فملي ناض الصباح فيكو كانت فيه السخانه وهذا، باه قال له صافي غتبقى في الدار. امو فرضت عليه يبقى في يعني في فراشو النهار كامل. Lalla Aïcha vient leur rendre visite. Après que la mère a abandonné la mésaventure du souk, la visiteuse l'informe que son mari l'a abandonnée et épousé la fille du coiffeur Abdelrahman. فمن بعد ما جات لالا عائشة جارتها القديمة وصاحبتها الانتيم جات عندها للدار، بدات كتعاود لها شنو وقع في السوق. بعد ما سالات لالا عائشة enfin il a annoncé الخبر الجلل ان راجلها اللي عاوناته وقفت معاه باش يوقف على رجلو سمح فيها ومشى تزوج بنتو ديال سي عبد الرحمن لو كوافور اللي مات ديرنييرمون كما شرحنا في ان شابيتر بريسيدون. فهاد الشيء هو اللي كان مأرقها كما شفنا في الشابيتر اللي فات. Soudain, le narrateur se sent mal et s'endort. فمني شافهم كيبكيو بجوج بسبب هاد لو مالور اللي عايشه فيه لالا عايشه عاوتاني، بسبب انه ديجا ماكيومولي ديك الشيء من ديك المشكل دباه، زاد هاد الشيء طلع له السخانه وخلاه يتأزم الحاله ديال الناراتور وينعس. كنتمنى ان هذا الشابيتر يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش علينا بارائكم وانتقاداتكم، ام بتي لايك الى عجبكم، وما تنساوش تبارطاجي ولا كنتوا اول مره، تابوناو وتفعلوا الاشعارات وما سخيناش بكم. وان شاء الله الشابيتر يكون عما قريب، حنا كنديروا مجهودنا والكمال على الله. ما تبخلوش علينا باي حاجه بغيتوها سوبليمونتير، نحاولوا نبرمجوها عما قريب. ساعه سعيده، الى الفيديو القادم ان شاء الله.